السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناة هاجر أم البنين ومع وصفة جديدة. اليوم غنقترح عليكم سباغيتي بالكفتة. كتجي غزالة بزاف، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. عندي هنا سباغيتي على حسب الرغبة الكمية اللي غتحتاجو. عندي هنا واحد 100 غرام ديال الكفتة بالعطرية، من بعد غنقول لكم العطرية اللي كندير فيها. عندي 2 مطيشات محكوكين، الابزار والتحميرة والملح، 4 بصلة محكوكة، شوية ديال الزعتر، ورقة ديال سيدنا موسى، فص ديال الثوم، وشويه ديال الربيع اي القزبر والمعدنوس، ومعلقه كبيره ديال الطماطم المصبره. اول حاجه غادي نكونوا غلينا واحد الكميه ديال الماء ودرنا فيها شويه ديال الزيت النباتيه والقليل من الملح، وغادي نوضعوا فيها الكميه ديال السباغيتي اللي عندنا، ونبقاو نحركوا فيها بحال هكا حتى غدا يعني تهبط كامله في هذاك الماء. وطبعا كما كنقول لكم دائما الكميات عندي قليلة، على حسب عدد الأشخاص اللي عندي. ممكن نتوما تضاعفوا الكمية على حسب الأشخاص اللي عندكم. غنخلي سباغيتي طيب وغنمشيو باش نوجدوا لاصوص ديالنا. في واحد الاناء اخر او في واحد الكاسرول وضعت كميه من الزيت النباتي او زيت الزيتون اللي متوفر عندكم. غادي نوضع عليهم هذيك المطيشه المحكوكه وربع ديال البصله. كما كتشوفوا اللون ديال البصله حمراء، غير حكيت البصله في الحكاكه اللي حكيت فيها مطيشه، بقات اللون ديال المطيشه مع البصله. غادي نضيف الطماطم المصبره والورقه ديال سيدنا موسى والربيع، وغادي نضيف عليهم كذلك التوابل اللي ذكرت لكم، الملح حسب الذوق، وغادي نضيف معاهم واحد نص معلقه صغيره ديال الابزار ومعلقه صغيره ديال التحميره او البابريكا. غادي نضيف عليهم كذلك الفص ديال الثوم، ممكن ديروا حتى يعني 2 فصوص ديال الثوم. صراحة هاد الطريقة كتجي غزالة وكتجي واحد المذاق فيها بنين بزاف، ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كنحركوا العناصر مع بعضها وغادي نخليوهم يطيبوا. بالنسبه للكفته كما شفتوا يعني كانت مكونجليه، يعني كانت في المجمد، ما كنتش عواله انني غادا نوجد سباغيتي وتا لاخر لحظه وجدتها. ولكن كان يعني بالنسبه للناس اللي كيبغيو انها مثلا الا ما كنتوش باغينها ديروها كويرات، تقدروا ديروها مع لاصوص طوماط هكاك. انا كتعجبني نديرها كويرات، وفي هاد الحاله يعني انا ما غاداش تشكل معايا وانا زربانه عليها، كنحكها في الحكاكه وكتولي فحال يلاه يعني ما كانتش في المجمد. كما شفتوا انا دابا غادي نحك هاد الكفتة اللي عندي، وها هي صبحات يعني جاهزة أنني نكورها. بالنسبة للمقادير أو العطرية اللي كندير في الكفتة، يعني أنا كناخد الكفتة ما فيهاش العطرية وكندير عليها الملح والإبزار والتحميرة والكمون، وكنضيف معاها المعدنوس. كندير الكمية يعني باينه باش تجيني الكفته بنينه، ما كنعاودش ندير فيها يعني العطريه. من بعد ما شكلت الكويرات اللي عندي غادي نضيفهم لهاد لاصوص طوماط وغادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم. غادي نبقى نحرك مره مره، والى باليا انه خاصها يعني بدات هذيك لاصوص كتنشف نضيفوا ليها شويه ديال الماء مره مره. هنا كما كتشوفوا من بعد ما طابت ليا سباغيتي وضعتها يعني تستقطر من داك الماء. كل واحد وكيفاش كيبغي، يعني كاين اللي كيبغي هذيك سباغيتي تكون طيبه مزيان، كاين اللي كيبغي يخليها شويه يعني شاده شويه على حسب الرغبه ديال كل واحد. بالنسبه للاصوص غادي تنشفوها من الماء
يعني ما تخليوش فيها هذاك الماء ديالها. بالنسبة إلا كنتو غادي تخلطوها معاها تقدروا تخليو فيها واحد شوية باش تكفاكم مع يعني مع السباغيتي اللي عندكم. أنا ما بغيتش نخلي فيها الماء، كنوضعها فحال هكا فوق من سباغيتي ويعني كإضافات من الفوق غادي نضيف عليها من الفوق القليل من المعدنوس، وكذلك غادا نحك فوق منها يعني شوية ديال الزعتر، وكذلك غادي ندير فوق منها شوية ديال الفرماج محكوك. طبعا الفرماج محكوك وهذا والزعتر اختياريين، بغيتو ديروهم مرحبا، ما كانوش عندكم او ما متوفرينش ماشي مشكل. الاهم هو الطريقة اللي وريتكم هي اللي كتجي بيها، يعني هاد سباغيتي كتجي بنينه بزاف، كتجي الكفته بنينه ولا صوص طوماط حتى هي كتجي بنينه بزاف. وكذلك غادي تضيفوا فوق منها واحد القطرات من زيت الزيتون حتى هو. وهذه هي سباغيتي ديالنا. نتمنىكم ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. في الاخير غادي نقول لكم الى عجبكم الفيديو ديال اليوم وعجباتكم الطريقه ديالي، ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم ومع صحابكم. كذلك اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، اشتركوا معايا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما اي فيديو جديد. وما غاديش ننساكم مرة أخرى، ما غاديش ننسى أنني نشكركم كما قلت لكم دائما على التعاليق ديالكم وعلى الدعم ديالكم، كتشجعوني أنني نشارك معكم أي حاجة كنعرفها، وكذلك أنني نبحث لكم على الجديد وعلى أي حاجة اللي غادا تقدر أنها تنال الإعجاب ديالكم. نتمنى ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقه هذه وتنال الاعجاب ديالكم. وصلنا للنهايه ديال الفيديو وما بقى ليا غير نقول لكم بسلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده.